السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا في احوال جيدة ويجي هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة. جيتكم فيديو جديد ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. غنقدم لكم طويجين بطريقتي، كل واحدة البنات بطريقة ديالو كيدير الطويجين بالطريقة ديالو. انا غنشارك معكم الطريقة ديالي، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ويكون هذا الفيديو خفيف على قلبكم. وخليكم مع المكونات اللي غندير في الطاجين ان شاء الله، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. عندي هنايا البنات، عندي هنايا 4 كيلو ديال اللحم، عندي هنايا بصله متوسطه حتى هي مقطعه اولا مفرومه، وعندي مطيشه متوسطه حتى هي مفرومه، وغنحتاجو غير راس المعلقة ديال الحار. وعندي هنايا ابزار، خرقوم، سكينجبير، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، وعندي هنايا بطاطا او البطاطا، عندي هنايا 2 خيزويات مقطعين صغارين، وعندي هنايا 2 بطاطا ديال بطاطا حلوة، وعندي هنايا الفلفله خضراء والقزبور، عندي هنايا الزيت العود والزيت البيضاء، وعندي هنايا مطيشه الحوك والزيتون اللي غنحتاج. قدمت لكم هنايا المقادير اللي غنضيف على الطاجين ديالنا. خليكم مع طريقه التحضير. بعد ما ضفنا اللحم ديالنا في الطويجين، شعلنا عليه النار وغنضيفو عليه زيت العود، ايضا زيت البيضاء او المائدة. غنخلي اللحم ديالنا يتشحر مزيان او يتقلى مزيان. بعد ما تشحر لينا اللحم ديالنا مزيان او تقلى، غنضيفو عليه ديك البصله حتى هي تشحر، خليوها تشحر مزيان. وغنضيفو واحد الضرس ديال الثومه، واحد الراس صغير نحكو حتى هو، ولكم الاختيار البنات، كاين اللي يبغي الثومه في اللحم وكاين اللي ما كيبغيش، ولكم الاختيار. دابا بعد ما تشحر لينا البصله مزيان غنضيفو مطيشه او الطماطم، غنضيفو شوية د الربيع وشوية غنخليوه حتى الاخر. غنجيبو ديك معلقه صغيرة ديال الملحة، غنضيف غير النص ديالها والنص نخليه حتى الاخر. غنجيب ديك الابزار والخرقوم والسكينجبير حتى هما نضيف منهم غير النص ونخلي النص غنضيفوه حتى الاخر. خليكم مع الطريقة. هنايا البنات غنضيف شوية الزعفران ملون، واللي عنده ديال الشعرة البلدي يضيفه، انا عندي غير هذا ضفت غير هذا ولكم الاختيار. دابا غنجيب خيزو نضيفو هو الاول، دابا غنضيف البطاطا حتى هي، دابا غنضيف البطاطا حلوة او البطاطا الحلوة كتجي غزاله مع اللحم. دابا غنضيفو ديك الملحة اللي بقات ليا في المعلقة حتى هي من الفوق، ونضيفو ديك التوابل حتى هما اللي بقاو ليا من الفوق. غنجيبو ديك القزبر حتى هو خليت منه شوية باش نديرو الفوق. غنضيفو الفلفله خضراء حتى هي. كل واحد شنو كيضيف البنات، وكل واحد والاختيار ديالو، وكل واحد شنو كيبغي ياكل. وانا درت داكشي اللي كيعجب لينا ناكلوه، ضفتو في هاد الطويجين وكيجي غزال. دابا غنضيفو ديك مطيشه الحك كتجي غزاله في الطويجين. دابا غنضيف ديك راس معلقه ديال الحار. كاين اللي كيعجب ليه الحار وكاين اللي ما كيعجبوش. دابا غنضيف ديك الزيتون البلدي كيجي مع الطويجين غزال. دابا غنضيفو يعني كاس د الماء البنات، ديال الماء يكون شوية دافي، غنضيفو على هاد الطويجين. حيت اصلا الطويجين كيطلق المرقه، يعني كيطلق الماء ديالو. كافي هاد الزليفه الصغيرة كافيه باش يطيب لينا الطويجين ديالنا. بعد ما طاب لينا الطويجين ديالنا غنوريكم كيفاش جا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم والفيديو يجي خفيف على قلوبكم. نتمنى تشاركوه مع الحباب والاصدقاء ديالكم، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى الفيديو القادم ان شاء الله.